الصيفي؟ شو عملتوا انتوا بهالصيفية؟ رحتوا لشي مطرح؟ يي ايه انبسطت ونزلنا على كاليفورنيا. لوين؟ على عرس ابن خالي. على كاليفورنيا. ايه ايه على كاليفورنيا. إيه كاليفورنيا حلوة كثير. هي رحنا على عرس ابن خيي لابو حسين، قضينا شهر هونيك، انبسطنا إيه كثير. اكيد انبسطت كثير. حلوة كاليفورنيا. هي كاليفورنيا كلها طقسها حلو وبتشبه لبنان كثير، لك إيه شوف هالجبال وهالوديان، كثير كثير انبسطنا. بعرف بعرف انا. وهناك انتبهت شغله، إيه كثير بيحكوا بالاسبانيولي. إيه مزبوط بعرف، إيه في كثير. وكل اسامي الضيعة بتبلش بالسان، سانا دييغو، سانا برونو، سانا هوزيه، سانا فرانسيسكو، حتى ابو حسين صار يعيطوا له سانا بابتش هونيك. عن جد؟ ايه لما ينزل يسوق على هالطرقات، ايه تشوفيش الا الشوفيريه تمد ايديها من الشبابيك وترفع اصبعها من الصاني، إيه؟ وبتقول له سانا بابتش سانا بابتش. تخميني هونيك هاكي بيسلموا باسبانيولي، إيه؟ باصبع واحد. ايه مزبوط. إيه هون ما حدا بيسلم على حدا. ايه ايه ما حدا بيسلم على حدا هون. ايه ايه كملينا، شو عملتوا بلبنان؟ خبرينا لشو. إيه؟ وين كنتي بالحديث؟ ليش انت بتخلي حدا يحكي؟ كنا بالحديث، كنا عم خبرك عن مشواري على لبنان. ايه طولتوا بلبنان. ولك ايه ما رحنا على فرنسا، على ايطاليا وبعدين على فرنسا. على ايطاليا؟ ايه. شو الك بايطاليا؟ مش ابنك بفرنسا؟ ايه هو اخذنا على ايطاليا يفرجينا عليها. وحلوة ايطاليا؟ ايه حلوة كثير كثير كثير، بتاخذ العقل، برمناها قرني قرني. خي؟ حتى رحنا شفنا البابا كمان. ليش المرحوم بيك بعده طيب؟ لك البابا، البابا تبع الكنيسة، بابا روما. هذا اللي بيلبس دشداشة بيضة وبيحط طقوس على راسه. ايه هو. هيدا بتسموه البابا؟ ايه. ومرته شو بتسموها؟ الماما؟ لك هيدا ما بيتجوز، بضله بتول كل عمره، ما بيقرب على النسوان. بتول بيقربش ايه على النسوان. بيقربش على النسوان. شوفي البابا اللي عندي انا بتول. عدمتي لو عندنا بالاسلام بيحطوا بابا، لك ابو حسين بيطلع اهم بابا. ما علينا، شو بيشتغل البابا؟ لك هيدا خليفة مار بطرس. خليفة مين؟ مار بطرس اللي معه مفتاح الجنة. هلا مار بطرس وحده معه المفتاح؟ ايه. ولي بلكي ضيعوا، شو بتعملوا بضلكم برا؟ ولك دخلك انت وهالحكيات، ولك كيف بده يضيعوا، ها كيف؟ ايه شو بعرفني؟ قالوا لك اني بعرف يعني بمار بطرس، شو بعرفني يعني؟ ليش انتم بالاسلام مين معه مفتاح الجنة؟ نحن بالاسلام كل مين معه مفتاحه، نفتح ونفوت. Want more coffee? No thanks, I'm all set. Are you gonna read my cup today? ايه ايه طبي الفنجان هون، طبي يلا. What? طبي طبي الفنجان هون، طبي معلمتك امبارح، طبي. What? ولك طبي هالسرماية. شو كيف بيقولوا طبي بالانجليزي؟ Bend over. Bend over. Excuse me? لك هيدي يا عمي بدها شهادة القصة. يا قطيع، لا بيفهم علينا الانجليزي ولا بيفهموا العربي هودي. اخ ايه. يلا على مهلك، طولي بالك علي. ايه شو؟ وبعد ايطاليا وين رحتوا؟ رحنا على فرنسا، كان صار وقت مرجان ابني تخلف. وولدت؟ ايه. شو جايبت؟ صبي ان شاء الله؟ لا. شو جايبت لكين؟ حزاري. هلا وقت حزازيرك؟ ولا شو بدها تجيب؟ جابت بنت. جابت بنت، ايه الله يخلي له. خلي لك ولادك يا رب. شو سموها؟ سموها على اسمي. سموها ام الياس؟ لك سموها على اسمي بولين، سموها ام الياس. بولين، ايه ايه بولين يا عمي. طربوش بيك معلق براس التوتي بالزمان لما سميك بولين. فرنساوي اصله يا عمي، كل اللبنانية اصلهم فرنساوي. لكن all Lebanese French background، يعني بدك تقولي نحن والفرنساوية two asses in one underwear. عم تفهم عليك. إيه. هاتي هاتي لشوف لك هالفنجان، هاتي يا والله حلوة. إيه لك me read عربي، ام الياس read English، okay؟ Okay, that's fine. ايه يلا ترجمي لي. يلا عندي مرت بلشي، الماضي بلشي. ما كانتش تفهم علي. إلي. ايه شو؟ فنجانك حلو. Your cup is sweet. مليان حكي. Full of talk. قدامك طريق. Front you road. طريق طويل. Highway. هيك اخذت الطريق عندك هيك قط شرير. You have mean pussy, pussy cat. Yes. وهالقط بتمه حكي. In his mouth talk. وبيحكي بالقفا. Talk about ass. قفاكي انت. Your ass. وانت رح تتضايقي. You upset, upset you. بس انت ما بيهمك. You don't care. لانه انت قلبك ابيض. Because your heart white. وصدرك واسع وما بيهمك. And you have big boobs and you don't care. لك عندك طاقة. You have hole. لا والله طاقتين، طاقتين. Two holes. طاقتين فرج. Two holes of شو الفرج؟ إيه، two holes of relief. بعد إشارتين. After two stop sign. رح تشوفي حمامي راسها كبير. ما بعرف ايش هو. إيه، يلا بليها، يلا بليها. بليها، إيه. يلا مش رح تشوفي شيء. يلا بكفيك حكي. اضمري هون، حطي ال finger يا. What? حطي ال finger مثل ما هذيك المرة. What? ولك finger the cup. هاري لطك بلطة. ليك انت بدك تقدمي على خطوة خطوة وعدنك مش متأكدة منها، لأن هيك حاطة اجري بهالجهة واجري بهالجهة. Soon you will have your legs widespread. What? Oh my God! You people are crazy! Oh my God! لك وين رحتي؟ لك وين رحتي؟ شو صار لها هيدي؟ لك وين رحتي؟ ارجعي! Crazy! لك ارجعي ارجعي يا بلا.